بعد 28 عاما من اللقاء الوحيد بينهما في كأس العالم، يجد المغرب واسكتلندا نفسيهما وجها لوجه من جديد، لكن في سياق مختلف تماما. هذه المرة الأسود الاسكتلندية هي التي تأتي في موقع قوة بعد فوزها الافتتاحي على هايتي بهدف وحيد، بينما يقف المغرب في موقف لا يحتمل الخطأ بعد تعادله المثير أمام البرازيل. اللقاء المقرر يوم 19 يونيو في مدينة بوسطن قد يحدد مصير المجموعة الثالثة بالكامل، وهو ما يجعل منه أحد أكثر المواجهات سخونة في هذه المرحلة من المونديال. انتظرت اسكتلندا قرابة 3 عقود لتعود إلى الواجهة على هذا المستوى، ولم تضيع فرصتها. رجال المدرب ستيف كلارك قدموا أداء صلبا ومنضبطا وواقعيا، واستطاعوا فرض كلمتهم على هايتي بفضل هدف حاسم سجله جون ماكجن. هذا الانتصار الأول لاسكتلندا في دور المجموعات منذ سنة 1990 كان له تأثير مباشر على نفسية اللاعبين. مجموعة محررة تماما تخوض ما تبقى من المنافسة دون أي تعقيدات، الخطة واضحة ومعتمدة بشكل تام، صلابة دفاعية لا تقبل المساومة، وفعالية قصوى في مرحلة الانتقال من الدفاع إلى الهجوم. وبالاعتماد على أسماء بارزة مثل أندي روبرتسون وسكوت ماكتوميناي، تبني اسكتلندا هويتها على مجموعة متماسكة قادرة على إيقاف خصوم يتفوقون عليها تقنيا. هذه الهوية بالذات قد تخلق مشاكل حقيقية للمغرب إذا لم يتمكن من فرض إيقاعه الخاص على المباراة. التعادل الذي حققه المغرب أمام البرازيل أكد بالفعل تنافسية الفريق وقدرته على مجاراة الكبار، لكنه في الوقت ذاته يترك هامش مناورة ضيقا جدا بنقطة واحدة فقط في الرصيد. لا يملك أسود الأطلس رخصة الخطأ أمام متصدر المجموعة. للأمل في الفوز يتعين على المغرب أولا استثمار سلاحه الأساسي، الجودة التقنية في خط الوسط، القدرة على الاحتفاظ بالكرة وتنويع زوايا التمرير، وفرض وتيرة عالية ستكون عناصر حاسمة لاستنزاف الكتلة الدفاعية الاسكتلندية. الأطراف ستمثل أيضا سلاحا أساسيا في مواجهة نظام اسكتلندي يعتمد على ظهيرين نشيطين للغاية، فإن استغلال المساحات خلفهما قد يكون حاسما السرعة وقوة الاختراق لدى اللاعبين الهجوميين المغاربة. يجب أن توضع في خدمة زعزعة دفاع يوصف بالصلابة، لكنه يبقى عرضة لبعض الهشاشة في الانتقالات السريعة. وأخيرا، لا ينبغي إهمال البعد البدني والجسدي للمباراة. اسكتلندا تتميز بتفوقها في المواجهات الفردية وفي الكرات الثابتة على المغرب أن يظهر تركيزا عاليا وأن يتجنب الأخطاء غير الضرورية في المناطق الخطيرة من الملعب أبعد من حسابات النقاط. تقدم هذه المباراة كصدام استراتيجي حقيقي بين رؤيتين مختلفتين لكرة القدم، من جهة فريق اسكتلندي منظم وعملي وخطير في الهجمات المرتدة، من جهة أخرى منتخب مغربي يميل إلى المبادرة الهجومية قادر على لمحات تقنية مميزة، لكنه قد يجد صعوبة أحيانا في مواجهة الكتل الدفاعية المنخفضة. مفتاح المباراة قد يكمن في إدارة لحظات الانتقال. إذا تمكن المغرب من تسريع اللعب ومضاعفة التحركات السريعة، فقد يضع دفاعا اسكتلنديا أقل ارتياحا في مواجهة تغيرات الإيقاع في مأزق حقيقي. وعلى النقيض، فإن أي فقدان للكرة قد يمنح اسكتلندا فرصا مرتدة خطيرة للغاية. المعركة في وسط الميدان ستكون كذلك عاملا حاسما، حيث ستتقاطع الإبداعية المغربية مع التأثير البدني الاسكتلندي في صراع قد يحدد مجرى اللقاء. من المستحيل الحديث عن هذه المواجهة دون العودة إلى صفحة من التاريخ في مونديال 1998. فرض المغرب سيطرته الكاملة على اسكتلندا بفوز ساحق بثلاثية نظيفة توج بثنائية رائعة لصلاح الدين بصير، لكن ذلك الانتصار ظل مرتبطا بإحباط كبير، إذ تم توديع أسود الأطلس بقسوة بعد فوز مثير للجدل للنرويج على البرازيل. ذكرى مريرة لا تزال تغذي اليوم نوعا من الرغبة في الثأر الرمزي. هذه المرة الهدف هو تكرار الأداء الرياضي المميز مع ضمان نتيجة أكثر إيجابية على مستوى الترتيب النهائي للمجموعة. إذا كانت اسكتلندا تخوض هذه المباراة بثقة عالية،
فإنها تبقى في الوقت نفسه مواجهة لبعض الشكوك، خصوصا بسبب تأثر تشكيلتها بعدة إصابات عمق دكة البدلاء. قد يصبح عاملا محدودا على المدى الطويل من المباراة. في المقابل يمكن للمغرب الاعتماد على ديناميكية إيجابية رغم التعادل أمام البرازيل. لاعبون مثل إسماعيل سيظهرون قدرتهم على صنع الفارق، بينما يضيف الشباب الذي يمثله أيوب بوعدي جرعة من الحيوية والجرأة لهذا المنتخب الطموح. موعد بوسط إذن ليس مجرد مباراة عابرة في دور المجموعات، بل محطة قد تحدد مصير المغرب في هذا المونديال بأكمله.